صار شيء، ما لعبناش les mêmes défenses تاع première mi-temps معنا، مشينا اكثر l'attaque، ما ركزناش في ال défense، كرينا des paniers faciles هما اللي ذبحونا. فما deux trois points هما اللي فشولنا العجل شوية، اما normal ورينا وجه باهي قدام العباد الكل، وماناش équipe خايبة وماناش équipe بتاع play-out. ديما نعاودها، رانا ماناش équipe بتاع play-out، غلطنا غلطه صلحناها، رانا les mêmes niveaux نتاع مستير، الزهرة، رادس، كلنا même niveau، نابل، l'équipe الكل كيف كيف. غلطنا نتحملوا مسؤولياتنا من الادارة للجوارات الكل، وورينا la saison باهيه وبارك الله فيك. والله اكثر حاجة نهني عليها جمهور ال club اكثر من ال coupe. اليوم انا شخصيا حاط 80% coupe، اذا كان في مجموعة باش نهز coupe normal، اما نهني جمهور 100% لل club راهي باش توفى بال play-out الاولى. عندنا ثلاثة ماتشوات، نربحوا ثلاثة ماتشوات نجيو الاولى، ما عندنا حتى ماتش.